نسيت l'équipe، كاين واحد المساغر des jeunes هكذايا راهم حيعاونوا واحد l'hôpital، centre تاع la pédiatrie هكذا، حيعاونوه يصبغوا les chambres تاع دراري صغار، يعني يصبغوا هذوك les chambres ويزينوهم لهم. خصوهم ثلاثة les jeunes اللي يعاونوا le peintre اللي يصبغ، يخصوه ثلاثة ومع les jeunes اللي كاينين تما باش يعاونوا هادوما، باش يعاونوا باش يصبغوا هاد السبيطار بلا دراهم بلا والو. يسحقوا اليد العامله، ثلاث مساغر في البيار. donc الناس Alger اللي يسكنوا في الجزائر، في Alger centre، اللي راهو حاب يعاون هاد les jeunes، numéro راهو هنايا، donc تقدروا تعيطوا لهم وتشوفوا واش كاين واش ما كاش. وجزاكم الله خيرا ويعطيكم الصحة وربي يحفظكم. موتوا عليكم l'équipe. ودوكا دوكا دوكا بارطاجيت فيديو بزاف شابه، donc نخليها لكم مور هاد la story، عبزوا عليها، affichez la publication، ديروا j'aime، ديروا commentaire وخلطوها كاع. حاجة واحدة اخرى قريب نسيتها، زميلي في العمل هشام حمر العين، نقول له يعني بالتوفيق، بدا émission جديده، carrière جديدة بداها في l'émission هذه، parcours جديد، donc نقول له بالتوفيق خويا هشام. وداك ندير لكم quelques extraits صغير تاع هشام.